البرغل دي. انا بجيب لحمه مفرومه عاديه، ماشي، لحمه مفرومه برغل مغسول فقط مش منقوع، البرغل غاسلينه ومصفيينه على طول في ساعتها، بصله مبشوره، بيضه، بهارات، شويه بقدونس وملح وفلفل. دي نص كوبايه برغل انا غسلاها فتضاعفت حجمها كده، واحط عليها بصلايه مبشوره مش كبيره، بقدونس، واخلطهم مع بعض حلو قوي. ابدا بقى انزل نص كيلو اللحمه اللي عندي، وانزل عليه بقى ايه، وابهره بقى. عندي كده اللحمه، بصوا كده، ابدا بقى احط الملح، معلقه ملح صغيره، نص معلقه فلفل اسود، نص معلقه بهارات مشكله اللي هي بيسموها سبع بهارات. طبعا زي ما اتفقنا انها بتكون ناشفه لو ما فيهاش ماده دهنيه، تبقى حمراء قوي بتبقى ناشفه. ايه كمان ممكن يخلينا ان احنا نخليها حلوه كده، وايه، ونمسح بس ده كده ومش مكتوبه من جوه، ان انا هعملها على عصايه زي دي كده، دي معلقه خشب ظهرها او قلم او اي حاجه. بصوا كده الكفته اهي، وابدا ان انا اشدها كده، وعشان تساعدني بص انا باخد زيت كده من اللي تحت اللي انا حاطاه في الصينيه، حاجه بسيطه خالص كده، مسحه صغنونه كده، وابدا ان انا اصبع عليها كده عشان تتسحب مني بسهوله. اخر واحده، ودلوقتي هدخلها بقى الفرن.